اي غزل غزل، كون غزل من هذا الشنيع. لا. لا، لا. بس لا، سوي شعر، لا لا لا، سوي. انت اللي يسموك نجمه وانت علمت القمر يسهر عليك وصرت حلمه يا الله. الله. الدنيا تعال انطينا قطره، الدنيا لو ما ضوى خدودك والله سمره، وجهك بنص الظلام يصير شامه، ويا رقبتك اترف من الريش بجناح الحمامه، ويا جمالك موت حتمي، واللي يشوفك صعبه يرجع بالسلامه، يلوق لك كل الدلع بس اعلم اهلك، عندنا وادم من جمالك سبت اهلك، انطينا من القالب السواس لو حفنا التراب، انطينا من خدك ولو قيمر ثواب، يا الحالات غورت حتى العسل، الشاعر من يموت ما يكتب وصيه، يروح يكتب لك غزل. الله. حبيبي، شكرا. والله كفو. انت أسوي تسوي الشعر؟ اي، اسوي شعر. اي. لا، سوى لا، هو يبيع شعر، محل شعر. مال شعر. شعر. صدق؟ واعي، عنده محل مال شعر، هيك ركن اسواق. كان عندك قمر بالشعر، بس قمر افتهمت. القصيده يبيعها ب1500. اسمع اسمع، طلعت القصيده كلها ما مفتهمتها، مفتهمه بس قيمر. ايه، بس طلع القمر منه، الصابون ما كان بيها. تقول بس طلع القمر منه. إيه، هم نعمل لزمتي لك كلمه منها. هذا هسه سويتي، اجي بالمخك لو مال قبل كان. من مخك بصيغه sorry، المؤنث. sorry، من مخك صادق. يعني هاي الحيط صادق. والشوارب وهاي الهوسه. ليش حسابك صادق؟ صادق. لان هو انسان صادق، مو مثلك تكذبين. لا. يعني مثلك. هي تقول اسمه على اسم الحساب. المشكلة أي شيء على شخصيتك تلزقيها علي، مشكلة هاي إيه، كبيرة. وبعدين شنو اللي أحله، خليني أنا. لا تصيح انت، ترى والله جيت استراليا سحل السحل، إيه، ولا شمرني عليه. أنت تقدر تجي لأستراليا. ترى والله شنو مثلا صعبه علي، هسه من اطلع تهريب على اليونان. لا، فيز مرتضى. علي ما اسبح 3 ايام انا باستراليا. تعرف تسبح؟ اعرف اسبح، إيه، ليش ما اعرف اسبح مثلا؟ لعد ما عندنا حمامات بالبيت. انت شوف نظره الازدراء الباديه على وجهها، تقول لك تعرف تسبح، وهيش بازدراء يعني. ترى متابعين مالكم علاقه، هاي البنيه اليوم احسها اليوم داخله تريد تسوي سمعتي بال social media، فلذلك انا جاي اخاف صعد السامر جرماني محارب ابتزاز، انا جاي اتعرض للابتزاز استاذ سامر. تتعرض. اريدك. اصبر، من يقدر الا انت تريد تهدى علي، اصبر، قول يا الله. لا ترجع لا. للسامر يا معود. إيه، ماريا، عرفت على بنيه؟ لا، هسه فشي قلت أنا ما فهمت، حكيتي علي لو لا على كيف؟ قولي أنا. لا لا، بالعكس والله، قلت ماريا عباره عن كائن، يعني مخلوق من ماء الزبيب. إيه، لان ما عندك شيء لاخ تقولي، لان اني صاعد بس يمن اني جو واكتب تعليقات وعينك ما يشوف. ما صعدت. شنو؟ انت ليش تكذبين؟ ليش تكذبين؟ انت انا مو دزيتك على الخاص وما جاوبتيني؟ والله حبايبي، والله. والله المحادثه موجوده، هسه راح اراويها للناس. هسه طلعه طلعه، هسه انا اجيب موبايلي، طلعه. شنو هو؟ هسه. اقول لك ماريا ماريا، يعني هو لازم كل يوم يصعد وياك بث، شنو السلفه مسوين؟ خطيه، ايش قاعد يكذب الرجال؟ ليش؟ ايش صاير ويانا؟ راح النبو راح. ما عنده طريقة ناخ، لان يعرف فد شيء، هو لازم فد شيء اسوي بالمريضة وياها. اقول لك مرتضى شغال حلو تبل هنا، شنو الموضوع؟ شو تريد هو بعد؟ مرتضى، انا اقول لك شنو شغلته، فلا لا ترمى حاطيه. يعني كارثيه. والله ما ادري منين كنت يجيب. دزناها. ضلعانه دور 3. حظي. يعني انا ماكو ضاع الفلاتر. مرتضى، ايش وقت عرس مالك؟ ما لك علاقه، لا تتدخلين، شغلات خاصه بها، ايش؟ لا خطيه ماريا، لا هاي ما تصير. لا خاصة. لا خطيه ماريا، لا مرتضى، على كيفك وياها. هي بسرعة تنقهر يا معود. صادق خيولي لا تشتغل حاروقه. بس سامر ايش بيك صابر سامر؟ سامر ايش بيك صابر؟ سامر عم يباوع عليك انت تكذب خطيه، الرجال صاير هيجي مصدف شنو؟ اقول لك احترم نفسك ماريا، ترى والله العظيم ازم ال live وادق اسنان اموتك. والله العظيم حتى تقرا آية الكرسي ما تقدر تسويها إن شاء عدل الله. عدل، ها صار لي الساعة 10 علي سوالف ترى عيب. شباب ترى ما جاي ادق يعني. تمشي تعرفين شنو عيب؟ بعدين اقول لك. لا يعني انا ما مشاق وياك، ليش تشاقيني؟ انا مشاق وياك اني؟ ما محتاجه انت متشاقي وياي لو ما لا متشاقي معي. خطيه، لا ما ليش تصير. تمرين علي يا خوش؟ ليش تمرين لا علي؟ مرتضى خطيه. والتسامر ما لك علاقة، لا العفو هذا صادق. حاج قال الولد صار له ساعة ساكت. والله انا انسان صاف عافيكم من شري، قولوا يا الله، صلوا على محمد وخلي نروح. لا لا والله شمر علي يا ماريا، ترى ما لها داعي، شو صعدوا وياي شمرين علي؟ لابسه شرشف مدري ليش اصلا انت دزيتي لي خاص؟ انت دزيتي لي خاص قلت لي مرتضى مشتاقت لك صعدني. يا اخي تحكي وياك ببنيه حكي. والله العظيم يكذب بسم الله. لا تكذب عليها كارثة، شو سكتها؟ لك يو احسها حاقده علي، حاقده علي. ريان لاحظتها من بداية البث يعني. تلاحظ سامر ها عندك اني تسمعيني حلو؟ اي عندي اي سمعك. حلو. انا راح اترجم. ايه هذا الصادق ما اعرف يعرفني لولا خوش ما نسال منه. انت من اول يوم اني فاتحة live ويا مرتضى تعرفني خوش لولا. اي من اول يوم المحادثات مالتنا ماريا هاي وينك؟ تعالي نفتح live. اكو 3 بالليل ماريا انا اوقف لك يلا 30 دقيقة اسوي مكياج يلا ماريا يلا ايش قد سنتين ماريا انا قلت السبب انه يجيبك حتى يضحك المتابعين عليك بس هاي. لا لا مع الاسف عليك سامر. بعد راح سامر ذبت على البنية هذه الحكاية، بالعكس والله البنية عفوية تضحك. لا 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 هاي حقيقة. ها؟ يمكن ما فهمتني. لا هي افتهمت بس ابد والله. لازم اغلسه لان كل الناس يقولون هذا الحكي هسه خاص مالتي. وهسه بال live اكتب 30 تعليق ما يشوفني. غير تعليقاتي هواية يعني هو ترى مرتضى ورده والله انا تاخذ هيك بعد الفلتر مالته كنا على قولته كنا النبي صغيرون. ماريا مرتضى باوا اني اجي للعراق، اني اجي للتركيا. ماريا خل احكي. اول شيء انا ما دا افتح لايفات مثل قبل، صح لو لا؟ لا. شنو لا؟ قليل افتح مو مثل قبل، انا المتابعين اساليهم. انت حتى باي تختلفين؟ الشغلة الثانية انا من دا افتح live ما دا اصعد ناس، افتح live سريع واسده. مرات اصعد ومرات ما اصعد. ثالث شغله انا وياك مرة تعاركنا تمام؟ وما صالحنا، بقت عركتنا طويلة. ما صالحنا، قول كل كذب كل كذب، ما اعرف من وين هذا حيوان. والله كذاب والله، الله يشور بي اذا جاي اكذب. انا وياك عاركنا صعدت بال live ذيك المرة زين وانا ما احكي وياها والله. والله يكذب حبايبي. لك بابا ايش قد لوتي، لك ايش قد لوتي، لك تتبلى. احنا نسد ال live وانت نشر العركه مالتنا، انا ما اذكر اني متعارك وياك. يلا okay اتفقنا نعد المحادثات سهل انا عنها. مرتضى انت يعني هي بال live وبالرسائل نفس الشيء يعني عادي، كل شيء عادي تقول. لا تنسى ان احنا انا اصلا ما متعارك، لان هسه يمكن بنات ما يحبوني الداير ما دايرة، خايفة يقول انا متعاركه ويا ماريا، انا ما عندي متعاركه ترى ويا. طبيعي الموضوع يعني، ليش الناس بالعكس المتابعين عندي يحبوني يقولوا لي وينها وخلنا نحكي وياها. انت ليش تسوين مشاكل؟ ليش تريدين مشاكل؟ احنا ليش ضايجه؟ ليش يعني؟ انت تسوي مشاكل، ليش تقول انا متعارك ويا ماريا واني ما متعارك وياك؟ انا وياك متعاركين وما نحكي، هاي حقيقة لا تنكر. والله. والله حرقت قلبي يا معود. انا اعرف ردة. حبايبي حبايبي، ابدعت جهالي، انا ما متعاركه نهائيا ويا مرتضى. يابا وحق جهالي انا متعارك. انا بس اريد اسال جهال سامر. وين جهال؟ سامر، وين أنت شنو جهالك كذاب؟ فاتح بث من جهاز دبدوب؟ الحسين من جهالي. دمعه، شو صورتك مو واضحة فدنو. يا راسي دايم. صورتي مو واضحة عليها، حتى انا ضربت. يابا هي تتعارك، هي تتعارك. يابا صعب ركبي من وراي سالفتكم، تريدون شو اسمه تعاركوا بالستوريات. هذا بعالم موازي عايش سامر، الله العظيم. من هو؟ شوف. يا وتي. سامر. يا وتي يا هو منصور. مرتضى مرتضى، تعرف شنو محلاك؟ محلاك يقولون يعني صاير حلو. شنو اللي محليك؟ محليك، تعرف انت؟ ايه. شنو محليك؟ شنو؟ هذا الكذب حلو، تقول لها هذا الكذب حلو، تقول لها. هاي عينك عينك. شنو المو حلو؟ انا شاهد على الموضوع، صار اشهد. ايه، عندنا شاهد باطل الذي انا هسه افتهمت ليش تقول مرتضى احلى واحد بيكم. تفضل. إيه. قصده مرتضى اكثر واحد يكذب. ماريا طبعا اكو مشكلة ولا متعارك مرتضى وماريا، ومرتضى بلع على ماريا، ماريا لان فقيرة خوش، وانا شهادتي وي ماريا. السلام عليكم، كان ويانا نفر لوقي. I love it، I love it. هاي شهادة حق. كان ويانا نفر لوقي، زين. مرتضى حرامات حرامات، ما اريد حرامات. اقول لك مرتضى، هي عرفت ليش تقول عنك من الساعة احلى واحد، يعني قصدها انه انت اكثر واحد تكذب، لان تكذب بحليك وهيك. لا، ما علاقة تروح. عبوسي. هلا عباس. هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ هلا. انت بعد صمونتي. انا غسلت حتى اسوي تيك توك. يقول شلون اللي كذبه تطون يسمونه. يومك سامر، كان يوم حلو والله، كان يوم حلو. بالنسبة لك كان يوم خرب بالي. معركتي كانت لك، كانت حلوة والله، كان يوم كلش حلو. والله تحت سودة. انت وين لاقي quality صمون؟ تعال لهنا اعطيك خبز صمونه تركيه، من تجي لهنا اعطيك صمونه تركيه. والله من نوصل لك اول واحد. يا سامر. لازم تجون. عباس، انا وماريا مو كنا انت صدق ليش شلون صار لك؟ انتم مو تحجون؟ بتقول ما متعاركين احنا. لا متعاركين، شنو تحكي على الورد ذاك اليوم تقول ايش؟ انت بس تلوق مرتضى اركان انت. انا دمشي قبل اني افضحك، دمشي دمشي وخر من الكاميرا انت. لا تحكين على عباس ها. اليوم حتى على انت وهو عباس. ظهر الله كذب ويا. إيه، ما صار الله ما اسمع ليش تحكين على عباس. مرتضى. احنا دخنا هسه هو ليش؟ من المختلف على منو؟ ساعة انت تختلف عليها وساعة هي تختلف عليك. مرتضى تريد تتزوج ماريا؟ حرامات حرامات، اني خوش بنيه وما اقدر اسوي عندي screenshot لان انت تخوف تنظف، فهمت؟ انا هم عندي screenshot. الحمد لله اني عندي مثل ورده مال الله واضح. حرامات اني ما انشر على حرام. انا اليوم راح انشر لك اياهن. نشر يلا. لا لا مرتضى، لا لا تنشر المرتضى. دا لا اشوف لا، منو لا، لا، لا. ماريا ومنو مرتضى. هاتك والله لا تلزمني، عوفني. لا لا، الخاطر الخاطر مرتضى، بس هالمرة سامحها. يلا لا تنشر الخاطر. عليها screenshot. منو يسامح منو؟ منو؟ لا بس يلا. سامحك، مو زين نتوسط لك. يلا احنا راح نروح نتريق، جاي نتريق شلون نتريق. شنو تاكلون؟ شنو الف تاكلون؟ عافية حبيبي. يلا bye bye. يلا bye bye سامر. لا لا، انت لا تروح صادق. bye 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 bye، انت bye. لا bye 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 bye. يلا bye bye. اذا تقطع مرتضى، وين اللي رايق اشوفه؟ يلا نشوفكم بخير. bye صادق، انت روح قلب. بس شلون اسد المشكلة يا شو معودين؟ تريدين؟ لا، شوف الرايق، خلي صادق يروح. شلون؟ خلي صادق. شو تريدين؟ وين الرايق دا اشوفه؟ وين الريوق؟ هسه راويك اياه. دا اشوفه. وين الريوق؟ هي تريد تشوف الطباخ وسخ لو لا، هي كل همها، صح لو لا ماريا؟ الله عليك. شنو؟ ماريا. شنو شنو؟ هذا صجق. لا قلبي، لا يا عمري. ها شنو هو؟ ماريا. طماطة و شنو حبيبي؟ طماطة الله وبصل. عليك، تردين تشوفين الاكل شنو، لو طباخ وسخ لو لا؟ لا قلبي، حتى اذا يكون واسخ، كل بيت يصير واسخ، كل بيت يصير نظيف، يعني مو كل ساعة نظيف 24 ساعه، شنو صار؟ ماريا شو راح يخلص، راح يطفى التليفون. صدق؟ والله. وين مشتري هذا التيشيرت؟ اشتريت. ايه، وين؟ محلات. من وين؟ من المحلات. ما عندي اسم؟ لا، احنا ما نشتري. ليه؟ احنا ما عندنا فلوس مثلك نشتري كلها ب5 اوراق بولو ما ادري منو. انتم ناس عندكم تشترون كلها براندات، احنا ما عندنا فلوس. ما اعرف، هذا فد حكي، لا ماكو هيك داعي. لا، هذا واقع. اقول لك، انت ليش اصلا ما تدزي لي هديه للاستراليا؟ هديه ما شنو؟ هيك يعني احنا مو اصدقاء؟ يعني شنو السالفة؟ ماريا. لا، ليش ما تدزي لي هديه تركيا؟ احنا مو اصدقاء؟ يعني شنو السالفة؟ ماريا. ما سؤال. دزيت لكم. شنو حسين؟ شنو رايك بمرتضى اركان؟ صراحة بدون مجامله. باليوتيوب انزل على، اكتب هذا على مرتضى، هيك احلى. بتنزل على مقطع باليوتيوب. ابي كان متغير. اي، ليش؟ يعني صاير بيه. هم ما اقدر احكي. ليش ما تقدرين؟ مرتضى، صدق الله عليك، ايش وقت تتزوج؟ قريبا. يعني ما تعزمني؟ لا. قولي والله. ما اعزمك طبعا. بيبيتك يقبل اني ما اجي؟ ايه. والله ما يقبل، انت اسال منه. انت ايش عندك جاية؟ يعني انا متزوج، انت ليش تجين؟ للعرس، نرقص، نلبس بدله حلو هيجي يعني. بالاعراس مالتنا هيك نسوي. لا، هذا ما حلو، شنو ليش؟ بتركيا. إيه ليش؟ نسوي. لان راح من عندنا شخص عزيز. مرتضى، مسوية filler لهنا مالك؟ اي، filler. انا ما مسوية. نتش راح. صدق؟ عندك؟ وينك؟ هنا. إيه. مرتضى، وبعدين هذا الليزر مسويه، بعد ما يطلع يصير خط؟ لا لا، يطلع، ليش ما يطلع؟ بس يعني مزين توني. لا لا. هو وين اكو والله. شعر هنا؟ ترى هاي الوجنات طلع بها شعر خفيف. ايه، انت افتكر مو شعر عندك ثخين هنا، أنا افتكر من ما اول. ثخين. يعني عندك اخدود. ايه. وبعدين هنا filler ما يوجع؟ لا، انت مسوي filler هنا؟ اي، انا هنا مسوي. عافية. شنو؟ انت حلو؟ اجت فترة وجهك يتغير. اني وجهي شنو؟ وجهك يتغير. اي، بس اذا هنا أنا اسوي وجهي يصير مثلك. ما يصير مثلي، لان وجهك اساسا مسطح من باعي. اني؟ ايه. ايه صدق. وبعدين شنو بعد؟ هذا بوتوكس مسوي انت؟ لا. خلي، والله هيك احلى. خلي. رحت للحفلة كاظم الساهر؟ لا، ما رحت. ليش؟ يعني انا ما احب الحفلات اللي تكون رسميه. بس هو كان يشبهك لما واقف بالقاط الاسود. والله بعد ما ادري، ما شفته بصراحه. أنا من هواي قريب شفته، عينا أنت كان، والله قلت عينا. انا احب الحفلات اللي تكون راقصه. أني ها. ايه. إيه. بس كاظم الساهر لازم بس تصفق، بس صفقة افتكر. إيه، لازم تسوي. صدق انت صاير هيجي؟ قبل ما كنت هيجي. انا ما احب الحفلات الرسميه، ما احبها، مو جوي. أني ما عرفت انت هيجي صدق. والله هيك. ما عرفت هواية خوش. شباب، والله تقريبا 40 دقيقة وراح ينزل الفيديو مالتنا على اليوتيوب، انتظروه الساعة 6 ينزل مقلب. مرتضى، هسه انت بتركيا صح؟ ايه، بالتركيا. ليش؟ خلصت الشحن يا معودة. بالشحن تشتري فلوس؟ ايه، شحنه خلص. يلا روحي، يلا بعدين نفتح live بالليل. حتى تخلصني؟ لا والله نفتح live بالليل والله. كذاب. يلا روح حبيبي. يلا bye bye. يلا سلمينا، bye حبايبي، شكرا فدوى، اروح لكم، احبكم هوايه هوايه.